MudRunner Simulation now for free على Epic Game Store. حنلعب challenge the rig، بدنا don't damage your vehicle or any other vehicle. okay، ممنوع نضرر لا سيارتنا ولا اللي غير سيارات. Don't drive on the opposite road lane. Use cockpit camera when driving the trailer. okay، يلا يا عم بلعبها هلا. vitesse للسيارة، manual gearbox مع كلاتش مع كل شي تاني. ندور فك فريم الايد، clutch، première، تسع فيتيسات، بس انا عندي بس 6 بال vitesse. هذا ال débrayage شغال، هذا ال sixième عندي شغال، وال arrière عندي شغال. okay، كله تمام. نشوف ال map. Already شباب حاطين ال map. okay، يلا let's go. واحدة من الشروط انه نسوق نحن وقاشعين ومن جوا. نسوق نحن وقاشعين ومن جوا، بتصير في شوية صعوبة بالموضوع. نروح نسوق بالخط الآخر لل lane لل road، sorry، الخط الآخر. هلا بعتقد بس نظهر نعكس السيارة. بدنا نجيب trailer ونوديه على محل. هذا ال truck ما فيه لا differential lock ولا all wheel drive، ف مشكلة حيكون على المحلات الوحدة، بس نحن قد بهدوء. نبطش بأرضنا، بس برضه سحبنا. okay، وصلنا للمحل اللي بدنا اياه. هلا اللعبة بتقلنا استعمل الكاميرا الجوانية انت وعم بتسوق، بس ما بتقلنا انت وموقف. فأنا وموقف خليني اشوفها بالمقلوب. برجع بفوت لجوا. حلو انه لحظة، لا لا لا، هي بتقلنا when driving with the trailer use the cockpit view. okay، with the trailer. So هلا فينا نسوق. okay، advanced mode attached. هلا ما بقى في. okay، خلينا نوسع شوي صغير اللفة. سيارات روسية. ماكس MAKC. شوي صغيرة بس مش realistic قصة ال RPM. انا هلا داعس على ال maximum خشبها، المفروض ال RPM يكون عم بصوفر صاروخ بس عم ببطش. ال kilométrage مش ما في، يعني في صفر و maximum. وين قد ايه ماشي؟ 2 3 4، قد ايه سرعتي؟ وجوا ما فيك تعرف إذا عم تخرب بنزين ولا فيول ديزل، ما فيك تعرف شي، بتشوف بس العلام هون بس ما فيك تشوف قديش. يعني عم بصرف لتر، 2 لتر، عندي 2000 لتر بعد، ما بعرف شي من شي. okay، هون كان مفروض لما نمشي بعكس الطريق، يعني أنا بدي ألف من هون لهون، نروح هيك. وين تبعيتي؟ okay، ما حناخد طريق ال off road، رح ناخد الطريق الأهون. من هون يعني هكذا هكذا هكذا. يلا من هون. okay بتشد لحالها شوي هيك لتخلي straight. nice. هاي قصدي لا عم بصوفر، بس انا فعليا ماشي يعني صوفر صار فوق، بس صار kilométrage سريع. أبطأ شوي، أعطيها شوي واقعية. maximum الأربعة صريح صريح، direction عم بلبي بس من هون. اصلا من جوا direction مغطى على ال compass، ما بشوف شيء اكترية الوقت. يا دوب شايف العلم الاحمر راسه. نجرب ناخد 3 نجوم من ال challenge. نكزتها، بعتقد اني نكزتها. المفروض اذا بمشي جالس مع شوي هيك دولابي الوق، يعني شوي يعني هاي جالس هاي دولابي شوي الوق، المفروض انها تخلص. troisième عم نعلم. يلا خلصنا. Here comes the hard part. هون الصعوبة. سيارة كاميون ما فيه لا differential lock ولا all wheel drive. بيقطر ورا trailer بمحل هو اصلا واحد. جينا يا وحش. نجرب نروح على الاطراف، سايشعين شي اصلا. okay، ال objective completed تبع use the cockpit camera when driving with the trailer. okay، يعني هلا صار فينا نظهر لبرا، نطلع لبرا ونشتغل. okay، don't damage your vehicle, don't drive the opposite road. خلصناهم بعتقد هدول. طيب يعني مهم بعد بس ما نضرب نحن ونصف، يعني نظهر لبرا. okay، خلينا نرجع شوي. بعتقد اذا رجعنا ومنلف، بنقرب هيك، نلف هيك ونرجع لورا. انه اذا قربنا ولفينا هيك بصير بدنا نطلع لبرا يلي هي واحد اكثر. يلا خلينا نجرب نلفها. هون شو الوضع؟ هون مضروب؟ لا. خلينا على الطرف، نوسع نوسع برمتنا. لا لا ضيقة. okay وين صرنا؟ okay اعتقد عملنا نفس النتيجة، كان برمنا هيك. okay يلا خلينا نجرب نصفها. الفكرة واحد بس يسوق trailer بالمقلوب، تلف شمال بتلف ال trailer عكسك، تلف يمين كمان بتلف ال trailer عكسك. يعني هلا بدها شوي وتبلش تسيح هي عكسك. نقضيها عم نلعب، اعكسني لا اعكس لك. بدنا اياها، لا احنا بدنا اياها العكس. تعال هيك غمق لجوا اكثر. عكسيت. خلط. هيك كترنا العكس بلشنا فيه. okay هذا اول challenge، شو باقي للباقي؟ شيء ما نضرب ولا سيارة بالسيارة ولا نحن نعمل damage لل truck تبعنا. damage في يصير إذا تفلت من البداس رياج بزحط بتنط من محلها بتلقط، بناكل عليها damage. okay okay منا كتير على الفاصلة يعني راكبة، بس ماشي الحال. Detach trailer. okay drive away. نروح لهون. وهيدا كان أول challenge The Rig، أخدناه كله. صار فين 25 لتر فيول، أخذ معنا 12 دقيقة.